جديد جديد انور المحبوب، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. امشي، شنو ما تحب؟ امشي. لك ساقط. لك على ما ساقط؟ قصدي ساقط بالمدرسة. امشي امشي. اذا ما طب المدرسة الى تارة اشمره. اخوج من عندك، شنو انت مسخن؟ حيدر، اذا ما طب الباسكل نشمر بالشارع. امشي اليوم ولا اسوي لك block. ها شكو صاير؟ عمو عمو دخيلك، هذا يريد يخطبني. شلونه؟ شنو انت خطاب؟ استاذ يا خطاب، استاذ شايف الملثم جاي اسجل مدرستكم، استاذ المدارس الحكومية بعد ما تلفي، وانا جايبه هذا اخوي. شو انت تكذب علي بابا؟ ما احبها ما احبها، اخوج من عندي. اليوم ازوجك اياها. ما احبها. اليوم ازوجك اياها. يلا بابا هسه خليكم تحبوها، يلا. ما احبها ما هسه خليكم تحبوها، يلا امشي امشي. استاذ طبعا المدرسة كلش حلوة وما يصير اسجل ويا حد دوري. ابني انت يا مرحلة؟ استاذ انا مرحلة المراهقة. ابني انت يا صف؟ استاذ انا حاليا ايه استاذ حاليا مو بالصف، بالادارة. ابني احنا نحكي لك حق حدا ما يطيقك، وشو خلصت السنة وياكم ما عاد. انا اركض وانت تركض وراي. شلون؟ استاذ يقول لك انت تقرا وانا ارد وراك. استاذ اختصر لي شنو مميزات المدرسة؟ ابني كادر تدريسي متميزون. حلو. مميزات المدرسة بها مكيفات، خدمات، صحيات، تستقبل كافة الاعمار. انتم حدوري راح تستمتعون بهاي السنة. اريد اطلع اشوف المدرسة. اطلع شوف المدرسة. لا اصلا. ابن انور مدرستنا متميزة. ها شنو هاي حمامي؟ استاذ كانت متميزة. ها؟ ورا ورا. اتعودت ابيع ما ندمشي ولا اجيب سيرة لأي كلام، وبرافو عليك وتحياتي، لازم اعمل لك تمثال، انسان طيب زي حالاتي ليه وصلته لأسوأ حال، ده برافو عليك. باركولا للمدير هنا، واللي يحب خلي يلتحق ويانا. على المعدل ادري محتار النفوس، على طالب ادري وسهل الدروس، هسه كلها تصيح عليها مكمل فلوس، تعال اختار لا تحتار، كل شي يصير على التسعير، لا ما يصير كل تقصير، كل شي هون قول شلون، سجل بايدي النجم اسمانه.